السلام عليكم ورحمة الله. قبل مشاهدة هذا الفيديو لا تنسى نشره مع زملائك والاشتراك في القناة إن لم تكن من المشتركين، فلدينا حتما فيديوهات تعجبك. نبدأ على بركة الله. حصة اليوم عبارة عن فرض محروس خاص بالسنة الأولى إعدادي تخصص فرنسية. من طبيعة الحال العام اللي كيقراو بالفرنسية. عندنا دوفوار سيرفيي نيميرو 2 سيمستر 2 غادي يكون فرض في الدروس التالية. الدرس ديال الباراليلوغرام اي كوادريلاتير بارتيكولير، غادي يكون الدرس ديال سيكونت اي اونغل، سيكونت دو دروات اي اونغل، و لا سيميتري سونترال. ولا سيميتري سونترال يعني 3 ديال الدروس كيف ما كتلاحظوا فيه التمرين الاول ها هو، ثم اكزرسيس 1 وها 2 ها هو هنايا، ها 2 ها هو، وها 3 ها هو هنا، ثم 4 ها هو. نحاول ان شاء الله نصحو هذا، حاول تتبع معايا مزيان الله يرضي عليك وغادي تفهم. الا بغيتي الرابط ديال هذا الامتحان هو اسفل الفيديو، تيليشارجيه باش تحاول تتبع معايا في الاسئله. يلا نبداو على بركه الله. عمليه الصحيح. On commence par exercice 1. La droite AB coupe les droites parallèles D et D' en A et B. غادي ننزل شويه لتحت نشرح لكم بعدا الشكل بشويه. لا droite D هذا مثلا باش نعاودو على هاد لي droite هادو، droite D وهذا باش يكون هادشي واضح شويه، نسميوه لا droite D. ها هو D، نكتبها مزيان D. puis كاين عندنا اوتر droite D' هو لتحت هنا في الدروات. حيت بان ليا مكيبانش مزيان، هو غادي نوضحو لكم مزيان. دي بريم فوالا. وهذا هو دوات ا بي. دوات ا بي هو السيكونت، هو القاطع. ما غاديش نستقى نعاودو المسطره. فوالا هاد لي بوان، هاد بوان ا هي هادي هي بوان ا بحال ا، وهذه هي البوان بي. هنا هو البوان بي، هنايا 45 دوغري 45 دوغري. في هنا 1 يعني لونغل A1 هي هذه، هنا 2 يعني هذه لونغل A2، وهنا 3 هي A3. واللونغل اللي غنسميوها بي، واحد لونغل اللي عندنا هنايا سميتها بي هي هذه. إلا هضرت لكم على لونغل بي، نورمالمون راه كاين بزاف ديال لي زونغل بي، ولا نديرو واحد القضيه نزيدو هنا واحد لو بوان نسميوها سي، ونجيو هنا المعطيات. يلا ركزوا معايا. قال لنا لا droite AB coupe les droites parallèles D et D' en A et B respectivement في A و B et B égale à 45. هاد B نسميوها حنا A B C. A B C هي هاد لونغل هادي A B C، هي هاد لونغل فيها 45 دوغري. Calculer les mesures des angles A1, A2 et A3. On commence par l'angle A1. هاد لونغل A1 ها هي A1 هي هادي A1 هي هاد لونغل هادي ياك. إلا بغينا نحسبوها tout simplement on sait que A1 et l'angle ديالنا اللي هي B اللي هي ABC sont correspondants. En plus عندنا D et D' sont parallèles. ملي كيكونوا دو droites parallèles chaque séquente كيكون معاهم des angles correspondants de même mesure، يعني عندهم 2 à 2 même mesure. إذا نشوف شنو غادي نكتب هنا. A1 égale AB égale à 45 degrés. ملي كنقول بي راه كنهضر لكم على الزاوية ABC. بطبيعة الحال يمكن نشرحو هنا car deux choses. D est parallèle avec des primes, D et des primes sont parallèles, et l'angle A1, l'angle, j'ai les mesures, et ABC sont correspondants. يعني زوايا متناظرة كنقولوا بالعربية. تري بيان، هذا دابا جواب كامل مع الجوستيفيكاسيون كلشي. A2
نمشيو ل A2 دابا. A2 هي هاد لونغل هادي نديروها باغ اكزومبل بالروج. A2 هي هادي نديرو فيها باغ اكزومبل جوج هكا. A2 فوالا هي هادي اللي فيها جوج اللي بالروج A2. Tout simplement on sait que A2 plus A1 كيعطيونا واحد لونغل droit، كيعطيونا واحد لونغل هادي كاملها هادي كي واحد لونغل droit، يعني لا سوم ديالهم هو شحال؟ هو 180 دوغري. كيعطونا واحد لونغل ماشي droit، لونغل بلا. لونغل droit راه هي زاوية قائمة، لونغل بلا هي زاوية مستقيمية صافي. اونغل بلا. Donc tout simplement غنجيو غنديرو A1 plus A2 égale à 180. يعني إلا بغينا A2 غادي نديرو غير 180 نديرو 180 نقصو منها A tout simplement. إذا غادي نديرو égal tout simplement 180 moins A1 يعني غتعطينا 180 دوغري moins 45. هانتوما 180 ناقص 40 هي 140 ناقص 5 135. إذا تعطينا 135 degrés. Très bien. Comme vous voyez, il est un angle obtusé. يعني زاوية منفرجة هي باين. نمشيو دابا لونغل A3. شوفوا معايا مزيان A3 ناخدو الفير A3 ها هي. شوفوا معايا مزيان A3 لونغل A3 ساهلة. علاش؟ لأن A3 غيكون فيها نفس القياس ديال B. Pourquoi؟ ils sont alterne يعني زوايا alterne وكتر من داكشي ضروري يكون توازي. وعندنا الباراليليزم ديال D و D'. إذا غنقولو بلي D و D' sont parallèles. Donc A3 égale à B égale à ABC car ils sont alternes يعني زوايا متبادلة داخلية. إذا غنجي نكتب لكم هنا A3 égale à ABC اللي هي B. نديرو هنا كار نديرها غير بوان ياك أنا نحيدها كاع. كار هي باسكو car D est parallèle à D'. En plus, A3, l'angle A3 et ABC sont des angles qui veut dire sont des angles alternes internes. يعني زوايا متبادلة داخليا وكاين عندنا التوازي. دونك تري بيان. شتي هكا سالينا التمرين الاول. كيف كتلاحظوا ساهل هادشي. اللي ما فهم شي حاجه يخليها لي في كومونتير ان شاء الله تعالى ونجاوب. نمشيو دابا ليكزيرسيس نيميرو 2. Maintenant passons à l'exercice numéro 2. ABC est un triangle isocèle. Isocèle هي متساوي الساقين. En A, M le milieu منتصف de BC. Le point D est le symétrique du point A par rapport au point M. مطلوب منا هو construire la figure. عاودو نقراو. ABC est un triangle isocèle en A. يعني نرسمو مثلث متساوي الساقين في A. M le milieu de BC. نرسمو الميليو تاع BC. Le point M est symétrique par rapport le point D est le symétrique du point A par rapport à M. كنهضرو على la symétrie centrale. نتبعو معايا نديرو الشكل. في la figure on commence par BC. نرسمو واحد segment BC. Par exemple هادي نسميوها BC. Voilà. BC. Puis باش نرسمو البوان A خاصنا نستعملو الكومبا. ركزو معايا. ها هو الكومبا. غنجي حتى لهنا ناخد واحد القياس. مزيان ما يكونش هاد القياس اللي في الكومبا قلت القياس BC يكون اقل من القياس BC. ياك ونجي حتى لهنايا ونرسم هاد لا ميثود puis ناخد عاوتاني الكومبا نديرو في لو بوان B puis
نجيبو التا لهنايا ثم نقسم هوب اي فوالا. دابا هاديك البوان اللي لقينا هي هاديك البوان اللي لقينا دابا هي البوان ا، اذا هادي دابا هي البوان ا. فوالا. دابا غنرسمو لي دو سيغمون ا بي و بي سي. اذا غادي تصير ما بين هنا وهنا بحال هكا وحتى السيغمون الاخر. اذا غيكون عندنا ميم ميزور، غيكون ميزور ا بي ايكال او ميزور ا سي. اذا هذا هو الفيغور. نزيدو نكملو دابا ام لو ميليو دو بي سي. الميليو ديال بي سي حنا كنعرفو الميثود باش كنشوفو الميليو. نورمالمون كناخدو البركار وكنرسمو هذا وكنرسمو واحد اخر هنا. سينو يمكن ليك فقط دير لا بروجيكسيون اورتوغونال. اذا يمكننا نديرو ليكار ياك نديرو لا بروجيكسيون اورتوغونال. صغر هادشي فوالا. نجي حتى لهنا وندير لا بروجيكسيون بحال هكا. تجيب ليكار ودير او ودير لا بروجيكسيون اورتوغونال ديال البوان ا سور بي سي. هذيك غتكون هي البوان ام. Voilà, comme ça. Tout simplement. Voilà, le point اللي لقيناه هي البوان ام. هنا دابا البوان ام بطبيعة الحال غتكون هي الميليو، سيتادير هذا القياس كيساوي هذا القياس. وهنا لو بوان ام. Très bien. Et le point D est le symétrique du point A par rapport à M. Tout simplement, on va le vercar. Voilà, comme ça. Désolé. On va le point M. On va هذا القياس اللي كاين هنا. تقاد هادشي مزيان بطبيعة الحال. القياس اوب. هذا القياس هذا غادي نديروه في الجهة الأخرى. هنايا. فوالا غنرسم. اوب. تخي بيان. من بعد غتاخد المسطرة. ياك وترسم. فوالا بهاد لا ميثود بحال هكا وترسم حتى يتقاطعو ليك هادو هنايا. فوالا هاد لو بوان هادي لقينا دابا هي لو بوان دي. هنا دابا غيكون لو بوان دي. Et voilà, d'abord D هي le symétrique de M par rapport à A. ودابا تكمل هاد الكوادريلاتير وصافي وانت كملتي. غنصيرو ما بين هذا وهذا وما بين B و D. Et voilà, هذا هو الفيغور. نمشيو دابا للسؤال الثاني. من بعد ما رسمنا لا فيغور ها هو جبت لكم لا فيغور هنايا مقاد مزيان. قال لنا montrer que ABDC est un losange. Losange هي معين. اتفقنا؟ إذا montrons que ABDC est un losange. Très bien. Il suffit de montrer que ABDC est un parallélogramme, puis fait deux côtés consécutifs, juste الأضلاع متابعين متقايسين. دونك أولا نمونطريو بلي هو بعدا باراليلوغرام. إلا بغينا نمونطريو بلي هو باراليلوغرام سهلة، غنمونطريو بلي هاد ام هاد لو بوان ام هو لو سونتر ديال الرباعي ABDC، هو لو سونتر. وهاد لو سونتر هذا هاد لي دو دياغونال عندهم ميم سونتر، يعني القطران عندهم نفس المنتصف ياك. إذا غنجيو غادي نديرو أونا دي et le symétrique de A par rapport à M. Donc M est le milieu, il y a le montasaf, et le milieu de AD. هذه نسميوها العلاقة واحد. أنا هذه لا غولاسيون نيميرو
relation 1, et on a M et le milieu de CB. CB ou la BC بحال بحال غادي نسميوها la relation numéro 2. De 1 et 2 هاد لي دو غولاسيون كيعطيونا بلي هاد الرباعي هذا A B D C عنده لي دياغونال كيتقاطعوا في ميم ميليو، يعني عندهم نفس المنتصف. ال A B D C est un parallélogramme. Deuxième est un parallélogramme. إذا احنا بينا دابا بلي parallélogramme et on a AB égale à AC. En effet, ABC est isocèle. مادام هذاك المثلث ايزوسيل متساوي الساقين، مسافة AB كتساوي AC، إذا هذا باراليلوغرام وعنده جوج ديال الأضلاع متابعين متقايسين. إذا هذه لا بروبريتي كاينة عندنا. إلا كان عندنا رباعي باراليلوغرام وفيه جوج الأضلاع متابعين متقايسين دونك فهو معين. إذا يمكننا نديرو دو أو بيان دونك ABDC est un losange. صافي هادشي اللي غادي ديرو. Maintenant passons à l'exercice numéro 3. On commence par la lecture. C'est un cercle de centre O et de rayon 6 cm. Et AB, le segment AB, son diamètre delta, la tangente du cercle C au point A. D, la tangente du cercle C au point B. On commence par le cercle C. C de centre O. Centre O. ناخذ واحد لو بوين ونسميوها او، هي او. من بعد تاخذوا البركات الكومبا ها هو وتاخذوه تحطوه هنايا ياك في هاد لو بوين، تحطوا شوكة البركة في البوين او وتاخذوا في البركة 6 سنتيمتر. كانت فيه غير دو وانا نكبرها شويه باش يكون الشكل كبير شي شويه. انت تاخذ هذاك القياس اللي عطاك الاستاذ، من بعد ترسم الساقي ديالك. فوالا ها هو لو سيركل ديالي. غنزل شويه الشكل اللي تحت لان السيركل خارج لبرا. ها هو فوالا كتلاحظوا. ونكملوا دابا الاجوبه ديالهم. تري بيان. قال لنا دو غايون 6 سنتيمتر، حنا درنا الغايون 6 سنتيمتر. قال لنا لي ا بي سون ديامتر. ديامتر هو واحد السيغمون تيصير ما بين جوج النقط، ضروري يكونوا من السيغمون ضروري ياك، ولكن ضروري يكون كتنتمي ليه او. يعني غنرسموا واحد السيغمون من هنا من واحد لو بوين في الساقل حتى لوطخ بوين، ولكن ضروري يكون كيدوز من او ياك. هاد لي دو بوين اللي كاينين في الساقل وحده فيهم غنسميوها ا ولوطخ غنسميوها بي. دونك هنا باغ اكزومبل ا اي ايسي لو بوين بي. تري بيان. وهنا بطبيعة الحال راه او. قال لنا سون اي ا بي سون ديامتر، هذا هو الديامتر، ثم القطر دلتا لا طونجونت دي سيركل سي او بوين ا. يعني نرسمو احنا كنعرفوا بلي لا طونجونت عنده واحد القاعده مميزه كيكون عمودي على الشعاع، تيكون هو الغايون بيربونديكولير. دونك شنو غادي نديرو؟ غناخدو ليكير ونرسمو العمودي على ا بي اللي هو نيت الشعاع اللي هو ا او ياك في لو بوين ا هنايا بهاد لا ميثود هادي، ونرسمو العمودي هنا. دونك ناخد القلم ونرسم العمودي. فوالا غنرسم غير واحد شويه منو، ديزولي. غترسم غير واحد شويه منو بحال هكا وتكملوا بمسطره. فوالا تري بيان. لا ميم شوز عاوتاني بلا ميم ميثود غنرسمو الاخر دي. المهم هذا اللي رسمنا دابا هذا هو دلتا. دونك هذا هو دلتا لا طونجونت راه كيكون هنا بيربونديكولير، يعني تكون هنا زاويه قائمه. غيسولونا على هادشي في السؤال الاخر. هنا عاوتاني لا ميم شوز. غنمشيو دابا غناخدو هذا
وناخدو ليكار ونرسمو العمودي المار من بي. من هاد لا ميثود بحال هكا نرسمو العمودي المار من بي. فوالا بحال هكا صافي وتمدوه. هو هذا ديزولي هو هاد لا دغوات اللي رسمنا دابا هو لا دغوات دي. دونك هذا هو دي حتى هو غيكون هنا بيربونديكولير لانه طونجونت. كيسيون نيميرو 1 هو هذا. دابا الكيسيون نيميرو 2 نجاوبو عليه هنايا. قال لنا montrer que D est perpendiculaire à B. Tout simplement علاش D est perpendiculaire à AB car il est un tangente ou la tangente AC, c'est-à-dire cercle C, AC en B. Donc on a D, la tangente AC en في النقطة en B. Donc غيكون D perpendiculaire à OB. وشكون هو OB؟ راه هو نيت AB. فوالا. إذا هنا حيت هو كيكون عمودي على الشعاع دونك غيكون عمودي على AB. دونك il est perpendiculaire à AB. هذه راه خاصية ديال لا طونجونت يعني سؤال سهل. عاوتاني إي دلتا est perpendiculaire de même يعني par la même méthode delta est perpendiculaire à AB car il est un tangente et une tangente, la tangente. Très bien. نمشيو دابا troisième question. La troisième question قال لك on déduire. ديما الا شفت السؤال فيه on déduire راه هي السنتج. يعني دائما السؤال الا فيه on déduire خاصك تجيبو من السؤال السابق. on déduire que D est parallèle avec delta. Tout simplement on a غتكتبوا هذوك المعطيات السابقة. D est perpendiculaire à AB et delta est perpendiculaire aussi à AB. يعني عندنا مستقيمين D و دلتا عموديين على نفس المستقيم. دو دغوات إلا كانوا عموديين على نفس المستقيم كيكونوا متوازيين. تو سامبلومون إلا رسمتو مثلا واحد لا دغوات هكا رسمتو عمودي هنايا ورسمتو عمودي هنايا، هاد الجوج الاخرين اللي رسمت كيفاش كيكونوا متوازيين. هادشي اللي بغيت نقول لكم. إذا بكل بساطة غادي نكتبو مباشرة دونك لي دو دغوات دلتا et D sont parallèles. D est parallèle à delta. صافي هذا هو كل شيء فيما يخص التمارين 3. باقي لينا التمرين 4 نصحو ان شاء الله ونكونو سالينا هاد الامتحان. دابا الشباب وصلنا ليكزارسيس نيميرو 4. ABCD un carré de centre O. يعني خاصنا نرسمو واحد الكاري دو سونتر O. نرسمو الفيغور نكونستروير لا فيغور نرسمو لا فيغور ومن بعد نكملو الأسئلة. معطاوناش القياسات يمكن ليا ناخد واحد السيغمون. خد السيغمون خد فيها اللي بغيتي حيت معطاوناش القياس. من بعد ناخدو لي الكومبا اولا لي كير بيضا باش ندير واحد الزاويه قائمه هنايا. غدير لي كير هنايا هكا وتاخد واحد الزاويه قائمه هنايا. حيت الزوايا بربعة كيكونوا قائمه ديال المربع بطبيعه الحال. صافي مزيان فوالا. تري بيان. غتجي غترسم هنايا. ديزولي بهاد لا ميثود.
بحال هكا. تري بيان. من بعد ناخدو الكومبا، تجيبها تحط البركار هنايا بطبيعة الحال، فوالا، وتاخد هاد القياس لي كاين هنا بحال هكا، هوب، وخد هاد القياس لي كاين هنا، شفتيه؟ ها هو هاد القياس، خدو، ياك ديزولي، فوالا، ثم نديرو هنايا، نجي حتى لهنا ونرسم بحال هكا، نعاودو ناخدو البركار نجيبوه هنايا، ثم ندورو الجهة الأخرى، ناخدو هاد القياس هنا، هانتا، ونرسم بلاتي بحال هكا، بي غنديرو هنايا ونرسمو باش يتلاقاو لينا هنا، فوالا، تري بيان. دابا هذا اللي حصلنا عليه غيكون عبارة عن مربع كاري. بطبيعة الحال غتصل ما بين هاد النقط، هاد لو بوان مع هادي، فوالا. هنايا دابا التسمية كتبدا من أي بلاصة، غير هو خاصك تمشي نيشان، إما مع عقارب الساعة ولا العكس عقارب الساعة، يعني نمشيو ديريكت هكا ولا ديريكت هكا. شوف معايا، باغ اكزومبل A B C، بوي هنايا واحد لو بوان دي، وهنايا دي. إذن A B C D دابا كاري. دابا قال لينا دو سونتر او، لو سونتر هو لو بوان دانترسيكسيون دي دياغونال، يعني غنرسمو هاد الدياغونال مع هاد الدياغونال، لو بوان فاش كيتقاطعو هي غتكون هي لو بوان او، فوالا، تري بيان. هنا غادي تكون واحد لو بوان نسميوها لو بوان او، تري بيان. راه دابا نجاوبو على الأسئلة الآخرين. La question numéro 2. Montrez que le triangle AOB est un triangle rectangle. AOB. هذا غتكون فيه هنا زاوية قائمة. يمكننا نتأكدو باستعمال ليكار. فوالا، إلا جبنا ليكار هنايا نتي نصغرو. فوالا. نتي شفتوه اكزاكتومون عندنا هنايا واحد لونغل ضغوة. اذا كاينه زاويه قائمه هنا، علاش؟ اولا ABCD est un carré. حنا من بين الخصائص لي بروبريتي ديال الكاري لي دياغونال ديالو كيكونوا اورتوغونال. تو سامبلومون غادي تجي تكتب الاستاذ بلا ما تعقدوا الامور. هنا ABCD est un carré, donc AB est perpendiculaire, désolé, chez AB, AC, les diagonales, AC est perpendiculaire à BD. Donc, مادام هاد A C و B D تيتقاطعو في O، هذا هو لو سونتر ديالو صافي. دونك AOB est un triangle rectangle. rectangle en O، غيكون قائم الزاوية هنا في O، حيت هادو أصلا متعامدين. تري بيان. نمشيو دابا لا troisième question. La même chose pour la question numéro 3. On sait que le quadrilatère carré, le carré, ديما كيكونوا عنده دي diagonales عندهم même mesure. Donc tout simplement غتكتب on a A B C D est un carré. Donc هنايا AC
إيكال ABD. وتكتب هنا لي diagonales d'un carré sont de même mesure. كيكون عندهم la même mesure ولا de même longueur. صافي كيكون عندهم القياس بحال صافي تري بيان. إذا هذا هو كل شيء فيما يخص هذا الفرض. لا تنسى الاشتراك في القناة ونشر هذا الفيديو مع زملائك ليستفيدوا. إلى اللقاء.